في هذا العدد من جربها معنا راح نديكم في تجربة مختلفة وبعيدة عن الممارسة، وإنما تدخل في إطار الجانب التوعوي. أصحاب المبادرة هذه المرة هم عشاق الدراجات النارية وسيارات السباق. جاو باش يساندونا في هذه الحملة هذه، اللي يجيب حاجة في شكاره تاعو ماذا بينا يعاود يرجعها في شكاره، حنا هذا هو النداء تاعنا. شاهدوا معنا أجواء التظاهرة. كاين les 4x4، كاين les anciens véhicules de collection، كاين les véhicules sport. برنامج جربها معنا يجيكم في الأوقات التالية.